شكون فيكم اللي ما تعشقش السلوان؟ ملي تنشوفو تفكرني في ايام الطفولة، ملي كنت تنمشي للمدرسة وكنت تناخدو من الباب ديال المدرسة غير بدرهم، فين دابا درهم كان فيه ديك الوقت هذاك البركة. وهنا غادي نحضر معكم السلوان غير بجوج المكونات. تنضيف واحد راس معلقه ديال الملحة، 6 الكيسان ديال الماء، كاس ديال السكر. انا هنا ما عنديش السكر، تنضيف هاد السكر ديال الطوب اللي عندي معبور. نضيفو كاس ديال السكر، جوج كيسان ديال السميده، وتنديروه على النار وحنا تنحركو بهاد المغروفه حتى تيعقد لنا داك الخليط مزيان. تيجي واحد السلوان كلشي تيحماق عليه، لا الكبير ولا الصغير، كلشي تيعشقو، وساهل وبسيط غير بجوج المكونات. توجدوه في المنزل ديالكم لوليداتكم احسن من تناخذوه من الزنقة. انا غير تنشوفو تيفكرني في ايام الطفولة. وهنا راه دابا عقد لي. وهنا غادي نجيب واحد المول اللي غادي نفرغو فيه. هنا غادي نفرغو في هذا المول. نتوما اي مول اللي عندكم غادي تفرغوا فيه، راه غادي تحتفظوا به في النبيره حتى تيبرد. وهنا غادي نجوزو للتزيين. هنا غادي نزينوه بالقرفه. غادي نزينوه بالقرفه وغادي ندخلوه للنبيره، نخليوه حتى تيبرد. تيجي واحد المذاق فيه رائع رائع. كاين اللي تيقدموا مع العصير، كاين اللي تياكلوا غير هيداك. انا بعدا الوليدات تيحماقوا لي عليه، وانا براسي تنحماق عليه، تيعجبني هاد السلوان. وإلا بغيتو الشامية نحضرها معكم خليوها لي في التعاليق. هذه راه ماشي الشامية، هذا راه السلوان. وهنا شوفوا ها هو راه دخلتو النبيره وعقدت. شوفوا ما شاء الله واحد المذاق رائع رائع، الا ذقتوه غادي تحماقوا عليه ودغيا تيوجد. هانتي ما شاء الله كي تيجي، راه تيجي عاقد ما شاء الله، تيجي بحالو بحال فلان، والمذاق يا سلام. وهنا قطعتها، شوفوا معايا قطعتها طريفات. الا وجدتو هاد السلوان راه غتحماقوا عليه، لا الوليدات ديالكم ولا نتوما. هنا تنقدموه بالصحة والراحة، ونتلاقاو في فيديو جديد ونهار جديد.